السلام عليكم الاخوان، بخير. المهم الاخوان، لقيتوني جاي دابا السبيطار. دابا راه عندنا شي 6 العشيه والصرف، عندي rendez-vous مع 7 العشيه. هادي لاحظتها الاخوان في البرازيل. في المغرب اخوتي، الا بغيتي تشد rendez-vous كيعطيولك في الصباح الصباح، سالات الخدمه. تخيل دابا معايا اخوتي، مع 7 العشية عندي rendez-vous. Imaginez معايا، 7 العشية عندي rendez-vous. غنوريكم الوريقه دابا، نوريكم الوريقه باش تاكدوا، باش تكونفيرميو، باش ما تقولوش هذا طالقه عندنا، باش ديك التلاقه تسرح تقولوا هذا راه طالقه عندنا، كيف كيجيب بينا المشاهدات. قلت لك انا السلام عليكم، شي السلام عليكم. نكونفيرميها لك، بلاتي ندرك غير ال CPF ديالي ودقيقه، ندرك غير ال CPF ديالي بعدا دقيقه. ها سميتي بعدا، شتوها. حنا مالنا حنا خوتي؟ غنصور لكم هاد الورقة هادي في story الجاي وغنوريها لكم. عندي rendez-vous مع 7 العشيه، ها فابور بان بلك، والله ما مخلص ريال. ها هي الاخوان الورقة ديال الطبيب. دقيقة اخوتي، ورقة ال rendez-vous، دقيقه. ها هي اخوتي، عاوتاني الاسم، ها هي عبد الله الشافعي. علاش اخوتي؟ لان فيها معلومات ديال ال CPF وفيها شي معلومات. المصداقيه، والله اخوتي ما كاين الكذوب الا المصداقيه، المصداقية. هذا هو ال rendez-vous اللي قلت لكم، عندي مع 7، rendez-vous عندي مع 7 ديال العشية و45، يعني العشية ماشي الصباح. الطبيب غير يشوفني. في المغرب راه المستعجلات كتمشي لهم غير بالعصر، ما كتلقى حتى واحد في المستعجلات. هذا rendez-vous مع 7 و45 دقيقة العشيه. شوف الناس كيفاش كيحترموا صحة الانسان. تحياتي لكم الاخوان، ودائما الدليل، دائما ال confirmation. احبكم في الله.